اليوم غادي نطراسي لكم الفاساد برينسيبال ديال هاد الاستوديو اللي كنا طراسينا لا كوب. ديك المره طراسيت لكم لا كوب فيرتيكال اون كروكي. دابا غنطراسي لكم الفاساد برينسيبال اون كروكي. غادي نبداو هنايا نديرو لا بروجيكسيون ديال لي ليميت ديال الفاساد. عندنا اون بارتي اونسيي، دونك هاد لا ليميت غتبان وهادي، لان هاد لا بارتي اونسيي دونك هاد لا ليميت غتبان وهادي. دونك لي 3 ليميت، دونك غندير لا بروجيكسيون الاولى، لا ليميت الاولى، لا ليميت الثانيه ندير لها لا بروجيكسيون، لا ليميت الثالثه. غنطراسي هنايا لو نيفو ديال لو سول اكستيريور، لو نيفو ديال لو سول. هنايا غادي نشوفوا لا هوتور ديال الفاساد. لا هوتور ديال الفاساد اكوا تيغال لا هوتور ديال الفاساد. عندنا 2 متر لا هوتور سو بلافون، 2 متر 90 سي لا هوتور سو بلافون. هو هذا. عندي ليبيسور تاع لا دال سي 20 سنتيمتر. عندي لا هوتور ديال لا كروتير سي 40 سنتيمتر. المير دا كروتير لان لا تيراس اناكسيسيبل، دونك لا هوتور عندي هنايا نيفو ديال لو سول اكستيريور 15 سنتيمتر، دونك حيت لو نيفو انتيريور 0.0 و لو نيفو اكستيريور موان 0.15، دونك نازله الفاساد ب 15 سنتيمتر. دونك 15 سنتيمتر هنا عندي 15 سنتيمتر، دونك هذا كيعطيني لا هوتور توتال تيغال 3 متر 65. هذا سي لا هوتور توتال ديال الفاساد. دونك 2 متر 90 لا هوتور سو بلافون، 20 سنتيمتر l'épaisseur ديال لا دال، 40 سنتيمتر من هنا حتى لهنا 40 سنتيمتر لا هوتور ديال لو مور دا كروتير. هنايا 15 سنتيمتر باش نازله على لو سول انتيريور، لو سول انتيريور 0.0، لو سول اكستيريور موان 0.15، دونك الفاساد نازله ب 15 سنتيمتر. دونك لا هوتور توتال ديال الفاساد هو 3 متر 65. غادي نرجعوا للفاساد. غنجي هنايا ونطراسي من هنا حتى لهنا، نحسب 3 متر 65 ونسد الفاساد ديالي. هنايا غندير لا بروجيكسيون ديال لا بورت. لا بورت عندها طالعه بواحد ان مارش، لان لو سول انتيريور 0.0، لو سول اكستيريور موان 0.15، دونك طالعه بان مارش. غادي ندير لا بورت، غندير لها لا بروجيكسيون، وكناخذ بعين الاعتبار ديك لا مارش. عندي ان مارش هنايا، كنطلع عندي في لي دوني لا هوتور ديال لا بورت 2 متر 20، كنطلع ب 2 متر 20 وكنسد لا بورت ديالي. هنايا غندير لا بروجيكسيون دابا سميتو لوفرتور ديال لا فونيتر. هادي غندير لها لا بروجيكسيون، كنجي من هنا حتى لهنايا سي لالاج. داك لو مور ديال لالاج عندني لالاج انتيريور فيه 1 متر، ولكن ليكستيريور زايد عندي 15 سنتيمتر، لان الفاساد نازله ب 15 سنتيمتر على لو نيفو انتيريور. دونك 1 متر بلس 15، لالاج اكستيريور سي 1 متر بلس 15. وكنجي هنا كنعبر من هنا حتى لهنا 1 متر 15 سنتيمتر، ونحط لا لين انفيريور ديال لوفرتور ديالي. هنا كنديرها اليني مع لا بورت، نديرها اليني مع لا بورت، وكنطراسي الكادر ديالي. هنايا هذا بالنسبه لسميتو. دونك غادي نعاود لكم لالاج من هنا لهنا خديت 1 متر بلس 15 هي 1 متر 15. هنايا درتها اليني مع لا هوتور، خديت لا هوتور ديال الشرجم اليني مع لا بورت. لا بورت خديت طلعت بان مارش، هزيت هنايا نيفو طالعه لا بورت بان مارش، هي هذه 15 سنتيمتر، طلعت ب 15 سنتيمتر وحسبت 2 متر 20 وطراسيت لا ليميت الاخرى ديال لا بورت. ولكن دائما كناخذ لا بروجيكسيون بعدا هي الاولى، لا بروجيكسيون ديال لا لارجور ديال هنايا وديال سميتو وديال ليكستريميتي ديال الفاساد. هذا هو. بغيت بالنسبه للا هوتور توتال ديال الفاساد غنعاودها لكم هنايا
اشنو درنا فيها؟ خدينا لا هوتور سو بلافون، كلشي خديناه من لي دوني هنايا. لا هوتور سو بلافون عندي فيها 2 متر 90، هي هادي 2 متر 90. عندي ليبيسور تاع لا دال 20 سنتيمتر، عندي لا كروتير فيها 40، عندي نيفو نازل ب 15 سنتيمتر كتعطيني 3 متر 65. وكنجي هنايا وكنحط من هنا لهنا 3 متر 65 لا هوتور توتال ديال الفاصاد اللي لقيت، ونسد الفاصاد ديالي. هنايا الا بغيت نخلي لا كروتير سامبل كنخلي على حساب لي سيتيك ديالكم نتوما. وهنايا الا بغيت ندير واحد لا كروتير هنايا اون بيطون، كندير هاد لا كروتير اون بيطون، ان بتي اكروتير اون بيطون. كان عندكم سامبل غتخليوه سامبل. دونك هذه هي الفاصاد عندي، درنا لها لا بروجيكسيون كيفاش خدينا لا هوتور. وما تنساوش تابوناو باش يوصل لكم الجديد.